السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحيحة؟ كلشي بخير؟ عرفتي راه ما مسالياش ولكن ما قدرتش ما نهضرش. كنبقى نتنط نتنط نتنط، راسي كيضرني، وانا نقول نهضر واحد شوية نجمع معاكم. المهم غادي نمشيو القضية ديال سعاد ويسرى ولبنى والعائلة المشوهه اللي معروفة السمية، اللقب اللي عطاوه ليهم باش يجمعوهم كاملين وما يبقاوش يعيطوا عليهم بالاسماء ديالهم، عطاوهم لقب. بما انهم هما خارجين عندهم محتوى ديال الشوهه، واحد كيشوه الاخر، واحد كيهضر على الاخر، واحد كيخرج اسرار ديال الاخر، فهمتي؟ واصلين بيوتات النعاس، واصلين الرجاله، واصلين العيالات، واصلين الدريه تغتصبات، لا جوجوها واحد باش يسترها. راه عارفين القضية كامله، قلتها لكم باختصار. المهم ال live ديال سعاد البارح، هذاك ال live اللي خرجت به، دوخوها شي سعاد داخت، ما عرفاتش، بقاتش عارفه، لدرجة انها ما بقاتش كتخرج داك ال live كتهضر بحال هكاك عشوائيا، فمك وما جاب، لا، شاده ورقة هاد النوبة كتبان لك كتكمش عينيها باش تشوف لا تغلط في شي كلمة ولا شي حاجه. كتقول لي ما راه كيجيني appel groupe، زعما الجماعة التعييطه ديال ال groupe، سمحوا لي، كان سميتو كتجي هذيك التعييطه بحال هكاك، زعما ال groupe كيهضر معاها. شكون هما هاد ال groupe؟ ال groupe اللي كان عندها ديال اليوتيوبر وحدين اخرين اللي كانوا كيعاونوها واللي وقفوا معاها. انا متبعة هادوك القنوات كاملين اللي كانوا كيحاميو عليها، فهمتي؟ بلا ما نذكر الاسماء ديالهم، هما راه ما شاء الله عليهم عندهم قنوات كبار والصوت ديالهم مسموع، عندهم جمهور ديالهم كبير. وانا معاهم، انا معاهم ومتضامنه معاهم وما بغيتش ليهم شي حاجة خايبة، لانهم هما ما عندهم حتى دخل في هذا الشيء. الحاجة الوحيدة اللي داروا انه شافوا هذيك الدريه. دابا هما كيفاش جاهم ال message اللي كانت كتصيفط ليهم سعاد؟ كانت كتصيفط ليهم message ديال البكا، وبنتي واش دارت ليا وانا ضربت عليها تماره. شنو كيطرى لينا حنايا كمتفرجين وكمستمعين؟ كتحرك عندنا ديك الكبده، بالاخص العيالات، حيت المتفرجين ديالهم الاكثرية كيكونوا عيالات كبار. كتجينا ديك الكبده كنحسوا بها وكنقول الله شو مسكينه ضربت تماره ومسخوطه ديال بنتها وصافي. وهكا باش شدت هي جمهور. الراجل تزوج عليا وانا كنت هازه وانا كنت دايرة وكنت فاعله، والبنات مشاو مع مرت باهم وخلاوني. هذه واحد الحاجة اللي كتضر في القلب، هذا حتى واحد ما يتقبلها. اي واحد يحط راسو في بلاصة سعاد ما يتقبلهاش. ولكن السيدة راه ماشي هكا، راه ماشي ال message اللي وصلات لعباد الله هو نفس الشخصية ديالها، لا، هي عندها شخصية واحدة اخرى. هي عندها واحد الشخصية ديال بابا فلوس. عرفتي شنو هو بابا فلوس؟ اعبد الفلوس. الا ما كانوش فلوس ما نحقرش عليك، نقدر نقول لك اي حاجه، نقدر نطيح معاك ما عرفت شنو، ولكن القضية تكون فيها فلوس. ربحات فلوس، كانت اللايفات ديالها كتكون حاطه ال numéro de cuenta، النمرة ديال la compte ديالها على جبهتها، باينة. كتشحت بطريقة على حسب حياتها وحياه بناتها، فهمتي؟ كتشحت. والناس عرفتي شكون اللي كيستر البنت؟ هي الام. شي البنت تكون دايرة مصيبة ما عرفت فين، كتجي عند امها كتقول لها امي درت، كتقول لها سكتي سكتي سكتي، اخبارك ما تخرجش، انا غنعرف شنو ندير، انا غنعرف كيفاش نوصلها لباك، انا غنعرف كيفاش نسترك، انا نجمع ونمشي نسد لك هذيك الثقبه اللي تقبوا لك. ولكن هذه لا، هذه هي اللي مخرجه على بنتها اشاعات ومخرجه عليها اللي فيها واللي ما فيهاش. وانا من هنا بعدا نقول لكم نقدروا نقول هذيك الدريه عاقه ولا ماشي عاقه، ولكن بعقلها. شي الدريه وخرجت دابا هي اللي بعقلها. دابا سعاد هي ولبنى اتفقوا وبداو حبيبتي ما كبيتي ما عدوزتي ما لوزتي ما ويسرى هي مولات العقل. يسرى عايشه الحياة ديالها تدريجيا، غاده تزوجات، طلقات، تناقرت مع داك الراجل، تعايرت هي وياه، جمعوا الادسنس هي وياه، ولكن بلا ما كتشحت. اللي بغى يعطيها كيعطيها وهي نيفها في السما، كتبداش تبكي وتبدا تولول وتبدا وعايشة حياتها. عايشه un bébé، موجده لي حويجات، كتقول لك شوف ال cadeau اللي جا، كتجلس في الارض كتربع تحل لكم الباليزه وغاده في محتوى. هي عرفتي شنو كدير يسرى؟ يسرى دابا كتوجد محتوى جديد باش ملي عاد تسالي منهم عاد تدخل لكم في محتوى جديد. المحتوى الجديد شنو هو؟ ديال انا وولدي غادي ندي ولدي، غادي نشري لولدي، كيفاش عايشه كأم عازبه، زعما ام بوحدها بلا راجل، واش غنفكر في الزواج واش ما غنفكرش في الزواج. هكا غتمشي ذكية ذكية وبعقلها. اما بالنسبة لا للبنى ولا لسعاد، بالاخص سعاد صافي المحتوى ما كاينش، حيتاش المحتوى اللي كانوا الناس تابعينا فيه هو العقوق. العقوق كانوا الناس كيتعاطفوا معاها، وزادت دابا شوهات راسها، بدات كتقول على هذوك القنوات هما السبب، هما اللي شوهوني، ولكن برافو عليهم، برافو عليهم. وكنقول لهم زيدوا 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 زيدوا، خرجوا لها كاع داكشي اللي كان عندكم. فهمتي؟ ماشي تجي في الاخر ناس عاونوك وتشمتيهم، ناس عطوك فلوس وخداو من ادسنس ديالهم وكيعطوك نتيا باش توقفي في القضية ديالك وباش كيعاونوك. نقولوا خداو معلومات تا هما وخدموا بهم، ولكن هاك ورا ما فيها حزاره. تجي دابا شنو عرفتي داك اللي كيكون عنده واحد العلاقة في الدار كيحط عليها كبوطه، فيما الدور تحط عليها كبوطك، اللي كيقول لك مني انا علاقة، وراه هي ديال سعاد. ما لقيتي ما ديري، الله ياخذ فيهم الحق، شوهوا بينا وداروا بينا وفعلوا بينا. علاش اختي انت اللي شوهتي؟ شكون اللي كان كيعرفك انت ولا كيعرف بنتك؟ انت اللي خرجتي في مواقع التواصل الاجتماعي وبركتي كتعايري في عوض الله، وجلستي كتقولي بنتي دايرة مع باها، بنتي فاعله مع هذا، بنتي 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 بنتي، والناس تعاطفوا مع هذاك المحتوى. بحالك بحال هيام، هيام خرجات كتقول لك وانتوما وفينا هو الفلوس على ولادي، وانا ولادي وانا حامله. هي بركة وتحمل من هذا ومن هذا ومن هذا، كتجمع الفلوس، كتعاطفوا معاها الناس، كتدخل الفلوس، كديرها مباشر متكيه في ناموسيه صافي. وريان راه شريبه وولدها فوق منها كيلعب هنايا، ها هي شاده البوكاديو، ها هي خارجه تشرب العصير صافي. شنو زدتونا؟ شنو زدتونا؟ شنو هي المنفعة اللي كناخذو منكم حنا؟ والو والو، ما كناخذو منكم حتى شي حاجة. تفاهه تفاهه، كناخذو حتى شي حاجة. شنو علمتونا؟ شنو ربحنا حنا؟ الناس اللي كانوا كيتفرجوا فيكم مرضوا مرضوا. كاينه شي وحده مسكينه اللي بنتها حتى هي صقعه مسخوطه، كتشوفك كتفكر ايامها، كتبدا تتعصب، كيزيدها ال tension، كتمشي للسبيطار. وحده باقا الله عتولد، عقدتوها في الولادة، ولات كتقول ناري شوفي هادي شنو دارت عليهم، وشوفي اش دارت لها بنتها، تا ولات السيدة طاح لها بنادم كاع. شنو جبتو لينا كاع؟ جايبين لينا الشوهه، جايبين لينا الشوهه، جبتو لينا شي حاجة اللي الناس ينعتو فينا، يقولوا هادو مغاربة راه ما عرفت شنو دايرين. والو، خرجي وريها لعباد الله كيفاش ينقشوا. خرجي انتي شدي اللي يدين وبقاي انا مشيت ننقش، انا غادا مع وليداتي، تخلصت هادي، هانتوما كيفاش تجمعوا الفلوس، هانتوما كيفاش تقتصدوا. ديري محتوى بحال هكا، علمي العيالات، تبقى صدقه جارية ليك. تلمتي شي ملي تموتي كيبقاو هادوك الفيديوهات في القناة ديالك، الناس كيقولوا الله يرحمها مسكينه، محتوى زوين. راه دابا لا بنتي انت يا سعاد، لا بنتك، لا كلكم هذيك العائلة، عرفت شنو يقول لي؟ الحمد لله تنينا منهم. اوف على عائلة الشوهه، حتى واحد ما يترحم عليكم، حتى واحد ما يترحم عليكم. يعني انا ما فهمتش الناس دايرين هذا المحتوى. ودابا اللي باقي انا باقي ما دخلش ليا لدماغي، ملي جايين تسامحوا كيف ما تشوهتوا وعرفتوا كيفاش تشوهوا راسكم في القنوات وفي مواقع التواصل الاجتماعي، قادرين انكم تعتذروا. اعتذروا، ديروا فيديو، راه قلتها في الفيديو السابق، ديروا فيديو قولوا صافي نعتذر، سمحوا لينا، سمحي لي بنيتي كبيتي مسحافيه، انا مولات العقل، عفى الله عما سلف وصافي. ولا لا، الكرامة ديالي ما تسمحش ليا. ديك النهار كتقول الكرامة ديالي ما تسمحش ليا، ماشي الكرامة ديالكم ما تسمحش لكم، وانما قلبكم وحبكم للمال ما يسمحش لكم، ماشي الكرامه. كون كانت الكرامة شيء واحد اخر. الكرامة ما كتكونش مع ولادك، الكرامة كتهبطيها مع ولادك. كتكون عندنا الكرامة قبل ما نتزوجوا، قبل ما نولدوا، ولكن ملي كتزوجي كتهبطي الكرامه، ملي كتولدي كتهبطي الكرامه، هادشي كامل كتهبطيه. ايوا واش غنقول لكم، الله يهدي ما خلق وصافي. وبرافو عليكم القنوات اللي باغا تلوح عليكم كل شيء. سعاد، كنقول لكم انا معاكم، راه كنتفرج فيكم كاملين، انا كاملين كندير لكم like، كنتفرج في الفيديو كامل. علاش؟ لانني انا كنكره واحد الحاجة سميتها الشماته. ما تشمتنيش، ما تشمتنيش، نوقف معاك مراة، نوقف معاك وقفه رجاله، ولكن تشمتني ما حقش عليك وما تعقلوش عليها، عليا وعلى اعدائي، فهمتي؟ لان هذاك كيتسمى ظلم. علاش هتجريهم معاك؟ انت اللي شوهتي، انت اللي عطيتيهم، قلتي لهم ها الشوهه ديالي، انا غنقول لكم شنو كاين ونعاود لكم انا في الخفاء ونصيفط لكم الميساجات وخدموا نتوما. بالمقابل هما راه كانوا كيعطوك فلوس، صافي ما معاونوكش في الشوهه، انت اللي شوهتي. هادشي اللي كاين. يلا بسلام عليكم. سمحوا لي انا هاد المحتويات هادو ما كنبغيش نديرهم، و المحتوى ديالي انا يتبدل حيت هادشي كيعصبني، نتفرج وما نهضرش. يلا بسلام عليكم وخليت لكم الراحة.